ومن الأشهر التي كان يكثر فيها النبي عليه الصلاة والسلام من عبادة الصيام شهر شعبان، حتى قالت أمنا عائشة رضي الله عنها: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان، وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان، رواه البخاري. فقال أسامة: يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. فقال عليه الصلاة والسلام: ذلك شهر يغفل الناس عنه. تأملوا، ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. فبين له النبي عليه الصلاة والسلام سر اهتمامه بشهر شعبان لأمرين: الأول غفلة الناس عن شعبان، فمع حرص الناس على بلوغ شهر رمضان واستعدادهم له جعلهم يغفلون عن العمل الصالح في شهر شعبان. والأمر الثاني أن شهر شعبان ترفع فيه الأعمال إلى الله عز وجل. أعمال الإنسان التي ترفع إلى الله عز وجل على 4 أقسام كما ذكرها ابن القيم. فهناك رفع للأعمال بشكل يومي، ترفع الأعمال آخر النهار وآخر الليل، ورفع للأعمال بشكل أسبوعي وهو يوم الاثنين ويوم الخميس، ورفع للأعمال سنوي وهذا في شهر شعبان. أما القسم الرابع فهو إذا مات الإنسان وانقضى أجله رفع عمله كله وعرض على الله عز وجل وطويت الصحف. إذن النبي عليه الصلاة والسلام بين أن الناس عموما يكونون في غفلة عن شهر شعبان، فحري بك أنت في حال انشغال الناس وغفلتهم أن تغنم شعبان بالأعمال الصالحة، وخصوصا الصيام. فصم أغلب الشهر، أو صم الاثنين والخميس، أو صم أيام البيض، أو صم ما تيسر، فإن الناس اليوم قد دخل عليهم شهر شعبان وهم في شدة انشغالهم بالحدث العالمي وباء كورونا. فكن أنت خير الناس ممن لا يكون مع الغافلين. الحق أنت بركب العابدين والصائمين والقائمين والذاكرين والتالين، خاصة وأن المساجد قد أغلقت والجمع والجماعات قد عطلت، وفرض على الناس ملازمة البيوت، وهي فرصة لقضاء من كان عليه دين رمضان الفائت، وخاصة النساء. فهذه هي الفرصة الأخيرة في هذا العام لقضاء الدين، وقد كانت عائشة رضي الله عنها تقضي دينها في شهر شعبان. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لاغتنام شهر شعبان، آمين، والحمد لله رب العالمين.